السلام عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اولا عواشيركم مبروك اخوتي، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي الحبيب وباش ما تمنيتو. اليوم اخوتي غنتشارك معاكم السرديل اللي كنا كنبغيوه وتنحماقوا عليه. السرديل اليوم اخوتي غادي نوجدو بجوج ديال الطرق. الطريقة الاولى غادي نقليوه وندير معاه اخوتي واحد الطبيصيل ديال شلاضه مغربية لحقها وطريقها. والطريقة الثانية اخوتي غادي ان شاء الله نصيب به طويجين شريكات في الطاجين مع خضيره ومع شوية الزيتون، تيجي زوين ورائع، يا في الطاجين يا في الكاميله، لا فاش ما رشقات لكم، فاش ما درتوه تيجي زوين. ايوا دابا خوتي نغسلو السرديل ديالنا، نقيوه مزيان ونقادوه ونحطوه يتسقطر كما تتشوفوا، وعاد نصايبوا له الشرموله ديالو. حيت بعدا من حدايا هاد الزبل ديال الحوت حاشاكم. ايوا دابا غادي نغسل هاد البانيو اللي غسلت فيه الحوت. ايوا صافي خوتي خواتاتي، دابا غادي نمسحو هاد الدنيا من تيتو جافيل. باش ما تبقاش الريحة ديال الحوت، راكم عارفين اخوتي البلاصة اللي كتغسل فيها الحوت كتبقى فيها الريحة. وصافي دابا غنوجدوا الشرموله ديال الحوت اخوتي كما كتعرفوا باش نعمروا الشريكات ديالنا. انا جبت الثومه كنقي فيها، الشرموله ديال الحوت اخوتي راها معروفة وباينه وكلشي كيعرفها. دابا خوتي غادي نحك هذيك الثومه في الزلافه. ايوا صافي دابا حكيت الثومه، غادي نزيد الربيع اخوتي. انايا راني مقطعاه ودايره في الفريكو، يعني ساهل عندي، كنجبدو كنحطو غادي نديرو في الزلافه، ما غنحتاج لا نقطعو ولا والو. وغنزيد عليه العطريه دابا. العطريه معروفة اخوتي، سكينجبير، زعفران، البزار، كمون، سميتو قزبر حبوب، حتى هو تيجي زوين في الحوت. والتحميره اخوتي حتى هي، وشوية ديال المليحه اخوتي، وغادي نجمعهم بشوية ديال الخل. انا اخوتي نسيت ما جبتش معايا الحامض من برا، غنجمعو بشوية ديال الخل، حتى الخل تيجي زوين بحالو بحال الحامض. صافي الشرموله ديالي وجدات، هانتوما كما تتشوفوا اخوتي خواتاتي. دابا غادي نعمر الشريكات ديالي. السرديل اخوتي حنا راه عزيز علينا وعندنا ضروري لابد من ناكلوه في السيمانه، ضروري عزيز علينا ما نقدروش نستغناو عليه، عزيز علينا وعلى وليداتنا وكاع المغاربه عزيز عليهم السرديل. والاكثريه خوتي كنبغيوه في رمضان، في شهر رمضان كنبغيوه، واخا نديرو اللي درنا فوق الطبله ضروري ما نديرو شويه ديال السرديل. والله الا ما درناش بحال هكا مقلي كنديروه كويرات ب la sauce، والاكثريه تنديرو كويرات ب la sauce، تعجبنا في شهر رمضان كنفطروا به. دابا خوتي هاد السرديل هذا غادي نعمرو وغنحطو، غادي نقسمو على جوج، ماشي غنقسمو على جوج ولكن غنحيد واحد شويه غادي نديرو في المقله، وغنخلي واحد شويه ديك 6 ولا 7 بحال هكاك غادي ندير بيهم طويجين. تيجي زوين اخوتي والله العظيم لا تيجي زوين في هذاك الطويجينه، كديري دوك الشريكات بحال هكاك تيجي زوين. يعني كاينين الناس اللي ما تيبغيوهش مقلي، ما تياكلوش الحوت مقلي في الزيت، تيعجبهم بحال هكاك. وكاين اللي ما تيقدرش يعني يبقى يطحن فيه، يعني ساهله تشرمليه وتصيبي به الطاجين تيجي زوين، يعني فكره زوينه. صافي دابا كملت الحوت عمرته، نحيد هاد المعينات تا هما نقصهم عليا. انا راه هذا هو الطبع ديالي، الحاجه اللي شقيت فيها خصني نغسلها نحيدها، بان ال potager صغير ما كنبغيش نعرم عليا الماعن تيتزاحموا حدايا. يعني احسن حاجه اللي تحطات كدوز تغسل تحيد، حتى لا احتاجيتي تشقي فيها تلقايها نقيه. دابا خوتي غادي خليت دوك السريديلات يشربوا العطريه، وغادي نصايب شويه ديال شلاضه عاديه مطيشه وبصيله. وبغيت اخوتي نشكر الناس اللي داروا ليا abonner والناس اللي متابعيني وكيتفرجوا في الفيديوهات ديالي، بغيت نشكرهم جزيل الشكر، وبغيت نقول لهم شكرا شكرا بزاف، الله يحفظكم ليا ولا يخطيكم عليا، والله يعطيكم اخوتي ما تمنيتو في خاطركم يا رب. انا كما كتعرفوا اخوتي ضروري شلاضه مع الحوت مقلي، ضروري شلاضه معاه، اولا خضيره مسلوقه اولا بطاطا مقليه وداكشي. انا دابا ما مسالياش اخوتي، مزروبه، غادي ندير غير بطيشه والبصله شليضه وصافي، لانني دايره الطاجين الاخر. دابا خوتي انا قاديت شلاضه، غادي ندوز نقلي دابا الحوت. دابا انا دوك الحويتات رقادو شويه في العطريه، غادي ندوزهم في الدقيق وغنديرهم في المقله يتقلاو خوتي كما تتشوفوا. صافي وعزلت اخوتي دوك اللي غادي ندير عاوتاني في الطاجينه، هما شفتوهم. صافي شلاضه هي وجدات، الشريكات ديالو هما قليتهم. دابا خوتي غادي ندوز مع نصايب معاكم عاوتاني طويجين. دابا خوتي غادي نقطع البطاطا، نقطع واحد البصيله، نقطع واحد جوج مطيشات باش غادي نوجد الاكله الثانيه. ايوا ما تمشيوش، بقاو معايا حتى الاخر، الله يحفظكم ليا. خوتي الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم ليا. ما تنسوش اللايكات ديالكم، وما تنسوش التعاليق الزوينين، والناس اللي يلاه غادي يشوفوا القناة فضلا وليس امرا. خوتي خواتاتي ما تنساوش تابوناو، الله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا، لانني خوتي انا محتاجه منكم الدعم، الله يجازيكم بخير، محتاجه منكم الدعم. خضيره هي نقيتها وغسلتها مزيان. دابا خوتي انا ما بقيتش غادي ندير في الطاجين، غادي ندير غير هاد الكويميله الصغيرة، الشكل ديالها بحال الطاجين نيت حتى هي بحال الطاجين، فحال. غادي نقطع فيها البصيله. البصيله البنات قطعتها بحال قلتي، قسمتها على جوج وخليتها نصف دائرة، نصف دائري باش كتجي زوينة. واحد الفكرة خوتي، راه عرفتوا البصله راه تتجي مع الحوت زوينة بزاف. الحوت ديال الطاجين الكبير كاع، الحوت ديال الطاجين الابيض تتجي مع البصله تيجي واعر. صافي فرشت البصيله في ديك الكويميله ديالي، وغادي نفرش عليها البطاطا من الفوق. صافي وندير شريكات. يعني اكله خفيفة سهلة ماهله دغيا، في واحد الوقت قصير كتوجد. يقدر نص كيلو ديال السرديل يوجدها الانسان به، كتحتاج شي حاجة كثيرة. وهاد الاكلة خوتي راه تقدروا تعتمدوها حتى في رمضان، تقدروا ديروها في رمضان الا احتاجيتوها. بعض المرات الانسان تيتشهى الحوت، تيتشهى سريديلات، يبغي ياكلهم في رمضان في الفطور، اي حاجة شفناها كنتشهاوها. صافي خوتي دابا المقيله سالات. دابا ديك العطيريه اللي شاطت ليا على العمارة ديال الحوت غادي نقضي بها الغرض حتى هي ما غاداش تضيع. زدتها شوية تاع الماء وغادي نسقي بها هذاك المقيله ديالي، وغادي نردها طيب. غندير دابا باقي ليا الزيتون، غندير لها شوية ديال الزيتون وشوية ديال الحامض والزيت. بناتي ما خلاونيش نصور في خاطري، الله يحفظهم ليا والله يحفظ لكم وليداتكم وبنياتكم يا ربي. المهم درت شوية ديال زويته بلديه خوتي، لان فحال هاد الاكلات كيبغيو الزيت بلديه. وغادي نرد خوتي الطيب، غادي نقص عليها البوطه ونخليها طيب في راحتها، وغندوز نجمع هاد الروينه ونتلاقاو من بعد. غسلت اخوتي هاد الميعنات من ريحه الحوت، دابا درت لهم تيتو جافيل. واخا ديك العطريه ديال الحوت وداك الخرقوم وداكشي ما تيبغوش يحيدوا ليا من ما بغاوش يحيد ليا داكشي من البانيو، كيلصق السرقاد في الروح. صافي سالينا، غنمشيو ندوزو نشوفو الكويميله ديالنا فين وصلات. انتم اخوتي رائعة رائعة رائعة، جربوها والله الا رائعة واعرة زوينة بزاف ولذيذه كتجي. المهم بالصحة والراحة، ونتمنى تجربوها ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.